كما تعودنا على الجمهور ديال المنتخب الوطني، فيما مشى كيبلبلها، بحال المونديال ديال كاس العالم 2022، العالم كامل بقى كيشوف الجمهور ديال المنتخب المغربي ومستغرب منه بهذيك الطريقة ديال التشجيع اللي كيشجع بها. وحنا معروفين اصلا، المغاربة معروفين، عندك الجمهور ديال الرجاء، عندك الجمهور ديال الوداد، عندك الجمهور ديال الجيش الملكي بركان، وجمهور بزاف ديال الفراقي ديال المغرب عندهم واحد الجمهور واحد التشجيع راه ما يمكنش، والعالم كامل راه كيشهد بهذا الشيء هذا من طريقه التيفوات اللي كيطلعوا الرجاء والوداد، والديربي اللي كان ديال كاس العرب ديال 4-4، راه العالم كامل تفرج فيه والعالم كامل استغرب بهذاك الجمهور هذا. وشفتوا معنا الروينه اللي داروا المنتخب في المطار فاش كانوا غاديين لامريكا، راه المطار ردوه بحال شي عرس تبارك الله. وكنتمناو ان الجمهور يكون لاعب رقم 12 في هذا المونديال هذا ان شاء الله، ويكون بواحد الوتيره اللي مزيانه ويشجع الدراري ان شاء الله باش ياخذوا هاد la coupe هذه ان شاء الله، ويشجعوهم بالحماس وما يحبسوش 90 دقيقة، ولا كاع كانت 120 دقيقة ولا شي حاجة في الادوار الجاية بحال الثمن ولا الربوع، ولا علاش لا ما نديوش كاع كاس العالم ان شاء الله. يشجعوهم حتى الاخر رمق وما يهبطوش يديهم. وكنقولوا للمنتخب المغربي حنا معاكم وحنا من موراكم، واخا ما مشيناش معاكم غنتفرجوا في التلفاز ان شاء الله ومعاكم بقلوبنا وكل شيء. وكنتمنى انكم ديروا واحد like لهذا الفيديو هذا وتبارطاجيوه مع اصحابكم الى عجبكم، ونتلاقاو في فيديو اخر ان شاء الله وعلى اشياء اخبار اخرى ديال المنتخب ان شاء الله. وتهلاو.